عسلامة نوح، صحة فطورك. على بيه. صحة فطورك. الله يسلمك. واش الحكاية هذي اللي صرات؟ الديقة هذي اللي صرات. حكاية يعني باش تكون، يعني نقول لك يعني صحاب السميات محقورين، والله العظيم راكم حقرتوني يعني على باطل، والله لا باطل ربي انا. حكاية كل صرات في ال déviation هذاك في الاخر. déviation تاع ال péage. في ال péage. dos d'âne تاع 14. جيت انا اخي كاين شوية حفر تما، جيت نجبد la gauche لقيت من الطوموبيل هذا يصوني عليا الاخر، وليت والله غير صدقني انا بيه غير لقيت الحفر هذوك دوك كي دوبلاني ولا كريساني شغل بالطوموبيل وحبسني فرينا، والله غير فرينيت يعني الشعرة لا ديت دوبليتو والله غير ورحت خلاص malgré فرينا قدامي والاخر، قلت له خلاص وكيلو ربي، normal عادي، normal عادي. وانا فتها رمضان ورمضان والاخر فت، هيا فت نسيتو، والله غير نسيت. انا على بالك كي ما يصرى والو، كي نفوتو ما يصرى والو، خلاص صاي. راح من كان بالك الشر صاي. ثم كي كان الشر ثم كش ما يصرى حاجة ما صرى والو، علاه نزيد نحبس انا ندير الشر انا؟ علاه نزيد نحبس؟ نفوت خير. فت وليت ديفيت الخميس، خميس خنشاك ما نلقى. دخلت ال rond-point تاع الخميس. ما نلقى ثما نفطر، يفطروني ثما، هذيك هي راح يفطروني ثما في الخميس. فطروك فطور باهي ولات الحرام. ثما تبعني من الطوموبيل هذا، قاريت له انا الشر ما صرا والو، قاريت له، قلت انا دوك نقاري له malgré هو اللي غلط، نقول له اسمح لي يا اخويا. قول له اسمح لي. قاريت له قلت له اسمح لي يا اخويا، يا اخي ما صرا والو، لا تقسنا ما درنا ما كان والو، حتى الشعرة ما كانش اسيدي. قاريت له جاي يغلي مول الطوموبيل هذا، كان نقول لك مريض ولا ما على باليش، هذا ما يحكم فيها رمضان ولا. جا هكذاك يغلي ويضرب فيا وانا نهرب له، يضرب فيا وانا نهرب له، تاكل طاح ويحبسوا. قال لهم راه كريساني والاخر، ويجيو توالي يضربوا فيا. يا جماعة علاه تضربوا فيا؟ فهموا واش صرا، يا علاه راكم تضربوا فيا انا؟ فهموني واش صرا، نبقي راني ما درت له والو، عجب ديال ربي راني ما درت له والو، تكسروا لي في الكاميون، علاه تكسروا لي في الكاميون؟ مول porte-véhicule هو وصاحبه بني كسروا الكاميون ها؟ اي راني ما درت لهم والو يا عجب ديال ربي، قلت لهم فهموا كاع، استنى نحكي لكم، ما حبوا واحد ما حب، اللي يحبس يضربني، اللي يحبس يدير فوقي، اللي يحبس يدير فوقي. حقار الرجال، حقار الرجال يموت ذليل. خبزة الولاد يعني قصة. ولا عاد من هذا والله لو كيلكم ربي من هذا والله لو كيلكم ربي، اقسم لكم بالله لو كيلكم ربي، حاشا عباد اخرين. من هذا المنبر مول porte-véhicule لعت راجل وزعيم وظناتك امك، بين روحك. يا ربي افهم يا ربي واش صرا، فهم واش صرا يا ربي، افهم واش صرا، لا ضرب فيا انا، يا فهم قبل واش صرا، افهم واش صرا، واش درت انا حتى نضربني انا، واش درت؟ سبحان الله العظيم يا ربي، لا ضربني، لا اللي يجي يضرب هو يضربني انا، اللي يجي يضربني. يا رمضان وعواش حسبي الله ونعم الوكيل. يعني واش درت انا؟ يا راني ما درت والو انا، والله ما قست واحد، والله ما درت حاجة. الله ونعم الوكيل. الشيخ هذاك ما وصلته بهضره، اقسم لكم بالله يا راسي ما العزيزة وراسي ما العزيزة لا وصلته بهضره. حسبي الله. غير جاو كسروا لي الكاميو، خبزت الاولاد راحت، كلش راح. هاي واش حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ربي رمضان وعواشر راكم حقرتوني، والله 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 اللي راه ربي راكم حقرتوني. مول الموطو مخلوق كيفاش صرا؟ مول الموطو والله غير هو جا فكني، هو اللي فكني من هم طلعني في الكاميو وكسرت الموطو تاعو. نوعدك والله غير هذا وعد، واقسم لك بالله لا نشري لكم، والله اللي راه ربي غير نشري لكم. هذا وعد مني غير نشري لكم. هذاك هو الراجل فيه، هذاك هو اللي الراجل فيهم اللي فكني منهم وطلعني في الكاميو، زادوا كسروا لي الكاميو. ما عندي واش نحكي، والله ما عندي واش نحكي. المهم خيرك لاباس، الحمد لله وخلاص. الحمد لله، الحمد لله. الله يسلمك.